حنا ولاد المدينه، زيادة وخلق في المدينه، زيادة خلق في المدينه، ووالدينا زيد ولاد وخوتنا زيد في 1948 في برج موكا. خوتي انا مزيود اللي كبر مني في 1948 قبل الاستقلال. وهاد الناس بغا يردونا حنا بدويين. هاد الناس هادو، هاد الناس عطاو الناس ديال الباديه، وحنا حنا شردونا، حنا وليداتنا. كنا سيمانه اخويا. هاد الناس كاملين، هاد الناس تشوف فيهم مازال بقى واحد 1000 ديال البشر اخرى. شتي هاد المدينه القديمة وعينت هاد مدينة اسفي وعينت تبنى بالرخام تبنى. علاش؟ لانه الميزانية هي اللي هازه المغرب، والناس ديالها صابرين. جابوا لنا كاين الفوسفات، كاين الطاقه. دابا الناس كيولوا كيتهدموا الصحة ديالهم، ولكن حنا بالقدرة ديال الله سبحانه وتعالى، بقدره الله، حنا الحمد لله عايشين بخير وعلى خير. وباقي العقلية ديالنا هما باغيين يحمقونا زعما باش تبقى هذه مدينة اسفي. حنا راه مدينة اسفي الحمد لله كنشجعوا الناس ديالها. خرجوا منها عمال، خرجوا منها قضاء، خرجوا منها ناس وزراء، خرجوا منها. حنا كنفتخروا مدينتنا، وحنا كنا مغاربه، حنا كنفتخروا بالمغرب كامل. والله خلنا سيدنا، فهمتيني؟ عاش الاسرة الملكيه، عاش الامير مولاي.